حبيباتي، كيفكم؟ رجعنا لكم بهذا الفيديو، صار لي زمان ما بنزلكم، طبعا تعرفوا. يا جماعة قبل ما نروح على الفيديو ما تنسوا الاشتراك، تحطوا like، تتفرجوا الفيديو على الاخر، تمام؟ عن جد اذا سمعتوا جيش يومي، هاي رفيقتي على فكرة، مثل اختي بتبين. عن جد انا نزلت فيديو عنها يا جماعة. معلش هلا يا جماعة، bye، دمي عم ينزل دم. نكمل نروح على، والله العظيم عم ينزل. يا جماعة استنوا شوي، ما في منديل. نكمل. انا مشيت كتير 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 متأشر. انا هلا عندي sorry sorry، عن جد sorry. نروح نجيب لبس. يا جماعة سحولي، أنا بعصب. يا جماعة بس يا جماعة أنا كل ما يصير شي هيك بصير جسمي مثلا، إذا بتعرفوا تحكي طبعا esthétique، حتى كل جلدي أبيض مشان هيك بتقشر كل جسمي عن جد. يعني خلص يا جماعة نسكر الموضوع. يا جماعة إذا عجبكم الأوتار حطوا like واشتراك، وما تنسوا إني أنا بحبكم. يا جماعة بالكومنتات ما تكتبوا لي إني نتعرف يا جماعة، أبدا ما تكتبوا لي. يعني لو صبي صبي لا ما بوافق. يعني شو بدي أقول، بس أنا مثلا صغار مثل 11 ال 10 ما سألوني ولا عمرك ولا اسمك. مثلا أنا اسمي ما بقوله بالخاص بحسن بقول، بس لا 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 هون أبدا يا جماعة. قلت اسمي لا غلط. انت مثلا صوروا فيديو، صوروا فيديو بتقولوا إني كثير.